سكت علينا انت. انا نمرض كي نشوفها تشوف فيا هكذا. خليها، يحب ال break. كون كانت جات تحب ال break ما تبقاش تولد كل دوره، كل عام تولد. شحال تخزر فيها لولو. تاكلي كسكس. اخذ يسمعوه منا يا اختي. مرات نحس بلي عندي بلاص ودني. تقول والله العظيم شتي كشي يسمع à fond la coupe تاع شتو راح لي الصوت، راه كاين الصوت دوك الحمد لله. Come here. I'm not eating it. Try this. Mm. Mm. Okay. بنين دارتو يهبل. Come here, come come here, ناس come روح منها. come here, come here, come here, come here. No. Same. Yeah. Go upstairs. No. بصحتك فازو، يسلمك. هاي الكسكس والله ما جاتني في البال ناكلو اليوم. هي حباتو والله غير هي حباتو اختي. كل ما نجي ناكل تقول نقطع هنايا الطفل يتبرجربا. حريور. You kick me, bro. الطفل ماما تقعديه وتعطي له ياكل، ماشي تخرجي عجال القطعة. I'm gonna kick me. شوط يا اختي يحرق. وش يشوط فيه؟ لا غير حار، طلقتي له هذاك تاع جامايكا. ديما فات حطي انتي لا. درت الحار ليه هذا اللي جبتيه من الجزائر. فلفل دريس. Tim, come eat. نبهتيني الصوت تاع التيفي تاعو. Come eat. Stupid mama. Oh. هيا اللحم. It's meat. Not eat. I eat the meat. What's this? It's chicken. There's something in it. يلا. There's something on it. جاية. بابا. Eat meat. انا jamais jamais في الجزائر كنت ناكل طعام في الليل، impossible. فطرنا به هذيك تاع وعمري ما حبيت الكسكس كيما حبيته هنا، parce que la sauce اللي يديروها في الدار ماشي كيما اللي نديرها انا. انا نحب la sauce خاطره وحمار. فيش وسنيمة. في دارنا ما يحمروهاش هكا. فيش وسنيمة. Finish it. يلا. في دارنا يديروها غوز. If you finish it, I'll go buy you sweet now. I eat already. Can I eat chicken now? No. Finish what's in your mouth. I feel it first. Come here, what's in your mouth? Okay, good. Now what I'm doing? طلعتكم فوزي يسلمك اختي باش نوريكم ال résultat تاع الطعام تاعها. والله غير راني طايبه. Wait. Finish what's in your mouth. I finish it. Then I finish it. يحب يشرب كي يحطها في راسو بالك يكسر يشرب. I can't believe love. I can't believe this. You bought me that. I can't believe you bought me بصح ما شربتوش. But I drink it all night. نهار جا بابا يدي خلوة ديوت قتلني من الضحك على بالي. ها؟ Now can you buy me sweets for me, Nana? انا قاعدة لكم. But you don't have some sweets in there. They don't. لا غير قال الناس اللي دايرة الصباع كاع شاورين بصح You want to take me in there? شدها. Okay, I'm gonna buy sour thing. You can take with me. You can. It's too late for you to come right now. Yeah, but we need to go Tesco, Nana. نخرج فيها في نصاص الليالي. But I'm gonna get. راهي شمع شريحة حلمو تخليها تخلع. والله العظيم غير دوكا نكمل معاكم هكذا نطلع بيجاما ونرقد والو. Impossible نزيد ندور. عباك البارح خرجتو على 11 غير. هو هذا هو دوك حب بصح حب يخلص. ايه على بالي حلات له. شريت له الجوير بدا يبكي بالدموع كي تدخلوا له طاكسي. شرب شوية. راكي sérieuse؟ شتي كي تغشي لين خرج. انا كي تشوفيني نكمل. خرج خمنت هاد الدجاج وحده الحميد لك واحد البلع. الحميد لقبلنا بعدا في الاحمر. والله. I've got the car for you. راح نشيله بس والله ما يسكت. Can you take with me? لا I go by myself. Aww. Are you serious? I don't want. Now I don't want to play with you, Nana. You coming, okay? Aww. What do you want? Sweet? Sour sweet. You're not allowed to touch the cats though. Okay then. Don't keep it with me. I'll go upstairs now. No. Go sit with mommy. No. شبعت. ربي يحفظها والله غير دارتو كيما يحب الخاطر. Vraiment كليتو دخت حق الله. واش راكو تقولوا؟ هذيك الكوزينة تقول ما طاب فيها والو. الله الله ما كاش ما بقى قطرة تاع المواعن، غسلت كلش والو والو ما كاين ليتا، كلشي تغسل. وعيطت لي نتعشى قالت لك هذيك الكوزينة الله الله تقول ما طاب فيها والو، قسما بالله ما خلات حاجة. راني طالعه direct نغسل فمي ونرقد. Bon نشوف مسلسل في MBC تا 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 يا اخي يطاطي لك راسك ان شاء الله. لا اياد تصويرتك تبان عجوز عليا يا اخي. لا اياد عيط لي طاطا يعزك في راسك يا اياد، تقول في عمرك 60 سنة جاي تزمر عليا انايا تعيط لي طاطا. ما بدلت التصويره تاع ال profil عليا. راني ميته كتبان عيانه، راني grave. شبيك نط على 5:30 ولا 6 غير وزيد درت البغرير ورحت خرجت deux fois. كان عندي rendez-vous زدت بعثتني نجيب لها الكتمان وانا live مع خوه. لازم الصفحة تاعي نمشي نواسيها اليوم غدوه لازمها شوية mise à jour. فازو ça va سيت مون انتي وسيم الصباح وانتي تندبي على راسي. سانتوجين لونيسي توليد سانتوجين. راح خطيني نص ولاد سانتوجين في الشهر، راح خطيني خو. القصبة يا دلالي. قال لي نقصر، ايه دقع tranquille خوط، عيط لي طاطا ما تصرديش. بصحتكم، ربي يستركم عمري. سلام فازو نصيرة من تيزي وزو، بصحتك وربي يخليك لولو والقلب عمري، بصحتكم. je suis وسيلة de بلكور. الله الله يا اختي، الله عليك يا فازو حنونه. قالت لك بحار سيساك، قالت لك راجلك واش درتي له؟ نعتيلي باش ندير انا. اني دايرت له هذيك التصويره تاع ال profil اللي كي دايرتها من قلة الادب، دايرة تصويره هكذاك قاعدة في العبون هكذاك معبنه هنا اختي. لا هذاك اختي واش نزيد ندير لك؟ انت التصويره تاع التصويره تاع ال profil كي حاطته هنا، واش نزيد اختي نقول لك نعلمك دير؟ انا ما عندي ما نعلمك، ما عندي ما علمت اختي. ربي يحفظك عمري، ميرسي. بصحتك يسلمك. je suis او خلاص عاودتيها. بصحتك من وهران، بصحتكم عرب لندن. كنت تلعبوا ارض ارض وطحتوا مع بنات مع بنت بيلكور، راني ما رقدت لكم، راكو غير بالعقل اختي. الكود احنا علمناه لكم، المسيد اللي قريتو فيه انا كنت directrice ديالو، يعني انت كي راكو هكذا راني حافظتكم، راكو رفدتو السلاح تاعكم، طرطقتو l'affaire، وغدوه تبداو مرحلة جديدة. هادشي اللي كنتو تحوسوا عليه من زمان طرطقتوه، ودوك غدوه تدخلوا لنا فيلم جديد، غدوه تبداو معايا بمرحلة جديدة، فهمتي؟ عرب لندن. انا فازو، انت دوك نروح نرقد مليح ونستنى نقابلكم غدوه ان شاء الله. غدوه نوجد روحي ليكم، غدوه نكملوا ال deuxième mi-temps، ولا حبيتو نروحو prolongation ونشوفوا les penaltys ونشوفوا شكون يربح مع الاخر. بصح تفكروا بلي نتوما راكو تلعبوا 12 وانا راني وحدي في الميدان، هادي شوية واعرة. بصحتكم من عين حمام. المطرح ما يسير والله، غير بلازو غير حاطيني والله بلازو، ما نفهمش واش كتبتي، غير حاطيني. alors ما تحطيش روحك في مرتبه الشبهات. بتبيلكو زعما وشنو روحي يعني كي تبدا يدخل روحي بنت بيلكور مرحيه اختي. مصباح اياد يقول لكم وليد بيلكور، وليد سانت اوجان، وليد القصبة، ما ريبونديتيلوش وجاية تريبوندي لي ليا. ايا روحي دي حكايتك وروحي. هو اياد ما ريبونديتيلوش، مصباح يقول لك ناس القصبة، ناس سانت اوجان، وجيتي عند فازوكي قلت بنت بيلكور، قاعدة تقولي واش معناتها بنت، واش معناتها بنت بيلكور؟ يا روحي روحي تقلقيني. بنتي غير تشري فورنايتي نايتاسكو، ما فهمتش اختي، بنتي غير تفورني. كي يكون عندك اعداء عارفي بطريق النجاح. يا دخلت خوله. لا لا ما فهمتيش التصويره، انا ابنتي مهوش، هو انا ما نفهمش معاه خلاص، نطيب نغسل مانيش عجباتو. انا ابنتي ماهوش انا. الطيب علاه تشوفي انتيا على بالك علاه تاعي راكي تشوفيه من الليل غدوه يسجل السجادة. خدموا بالعقل صحاب ال signal، خدموا بالعقل خياتي، خدموا بالعقل. كي تشوفي علاش انا قالوا لك راه دايرني سجادة من قدام اختي، كي تشوفينا في live 10 دقائق ونص ساعة، انت كل بيت عنده حياة اختي. علاش انت قال خلو كان خاديه خالد بن الوليد وناني خاديه واحد من الصحابة. زعما كي تشوفي هكذا live ويوري روحو زعما قاتل روحو وما كاش مثل يزيد يكمل غير يكثر في المعجبين. خلو كان خاديه انا عمر بن الخطاب، انت مريضه. الجزائريين كاع الههم واحد. هو برك يا اختي شتوعو يحب يطلق روحو خشين معاكم، تقعدوا تقولوا له راك شباب، تقعدوا تقولوا له راك شباب راك تهبل، ويزيد فيها يموت. والله غير دات وشرات في تيسكو، جات اقسم بالله جاب لي ربي غير راحت شرات وشتها، شتها طابات دي كارطه تاعها تجيني هنا في التليفون، اقسم بالله غير راحت شرات وجات. ما واش قلت لكم؟ ها والله غير تجيني، قلت لهم شفت الكارطه كي جازت، والله غير شرات له الحلوة وجات. هاي كاع اروح وراس يما ما تاكلها كاع. ما كاش كيفاش. إذا الجيريا قال لي لا هادو الجزائر. نحي يدك. I don't know how to open it, Mom. I just do this. No, I don't know how to open it. صبحت بيكم السيد بيت لازم. Give me a try. أختي جبتي لي sachet قد الدنيا. روح اقسم بالله ما تديها. عباك دوك يدير، والله ما يديها، دوك يدير محشاشه وراس بابا ما تديها. شو زعما I'm serious. حطي زيد دي زوج. Take another two. Take four. Two. I'm not taking four. I'm not taking two. That's enough. ها I give you five. حق الله ما تديها كيما كانت دير لنا يما بكري. ها ها راح تدي هادوك. والله ما راح تدي هادوك. حنا الجزائريين danger. كاين انجليزي طحت مع فازو، ها روح تديها من التصدام. حنا ميمتنا كانت كي تجبد ال porte-monnaie تجبدو هاك، تجبد لك هذاك ال billet 5 تعطيه لك العيد. I'm not eating this. وروح حنا خدمة الجزائريين، خدمة les Anglais. حنا ما والفناش بالصيكان خو. حنا ما والفناش بالصيكان، والفنا بالتصطام. ميمتي كانت تعيط لها التصدامه. حق الله. انا مغلولو. ربي يحفظك اختي. عندك عدت نتابعك ياسر، راجلي يقول لي جات اللي تحبيها خلات اليوم ما نتعشاوش. سلمي لي عليه ياسر، قولي له يتسلم عليك فازو، قال لك خليك بصح هي مكسرت لي يديني المدسوسه. يا وتش القبقاب كيفاش ما ديريش، كيفاش ما طيبيش العشاء، كيفاش يقول لك ما حاش نتعشاو، يسمى تقعدي تشوفي ال live ما طيبيش. لكن يوخدك ان شاء الله فضحتيني، يوخدك انا نفتح ال live باش ندير لكم الطاقة الايجابية طيبوا، وانتي تقال لك جات لي تحبيها باش ما نتعشاوش. انا عم بالك كي تشوفيني تزيدي طيبي. راك خليتي راجلك يتشفى فيا هكذا، خليتي راجلك يتشفى فيا ياسر. معليش نحي هذاك واسمو ملك المعلم. واش بيها la voix تاعي اختي؟ ما شتينيش ملي نط وانا c'est pas ça بالتليل كاع وانا او كديب بنت نصفر او. بالتليل كاع وانا النازع او. خرجي عليا شحال نكره هادي. بصحتك طاطا فازو. الله يخرج على لولو خيطر والله ما فيهمش هذيك l'emoji angry c'est pas normal. ما راهمش يسبوا ماشي طيبة ماشي normal. الله يبقي الستر ان شاء الله مش موجدين. لا لا قسما الله يفتح مقبل. الله يخرج على اختي وشام يوجدوا. الجيش الانكشاري، راكو واجدين غدوه؟ راهم واجدين لنا كاش قنبله، راكو واجدين غدوه ان شاء الله. اسمعوا الجيش الانكشاري راكو واجدين. هاكم واخدكم لولو، غير وجدوا روحكم les commentaires غدوه، قولوا لي راكو واجدين. راهم واجدين لنا حاجة. انا ملي زدت وانا نلعب l'attaque في بيلكور، وانا نطاكي الحومه الاخرى. راني طلعوا شوف الله هيدا بانوا. ها اختي حنا كملنا طيابنا، شوف الله الله والطيابات. ولاد الساز من عند ربي عزاز. Couscous algérien avec légumes. ولاد الساز من عند ربي عزاز. دوكا يخدموا غير ارض اضرام، غير هكذا غير لولو قالت غير بالتليفون. غدوه يطاكيونا بال انا ماني مخلوعه التليفون اليوم. قالك رانا واجدين بالمدافع. ما نقدش نستناك. لا لا عمري ما حاش ندير الانستغرام، حق الله غير راني عيانه، راني طالعه نرقد اقسم بالله. لا الله نروح ندير هذاك العنبر، نروح نعمر روحي بالروايح، نروح نعطيها بدودو حق بيت ربي. هذاك شاني نشوف الفراش، الفراش راني نشوف فيه عين الزرقاء. واش بيك واش خابيك؟ كي سمعتي الخطة ما نحملهاش. ما سمعتيش اللي دايرة هكا. واش دارت لك؟ ما فهمتش. انا غنروح نعمرها. عام باينة. والله كنا حابين نديرو كسكسو مغربي، نموت عليه انا بالبصل. حابة نديرو بصح والله نموت عليه الكسكس المغربي بالكابويه. انا نموت على الكسكس المغربي، نموت كيش يديروه كرام. الزبيب ما ناكلوش في الماكلة، بصح كي يديروه هما في الكسكس نموت عليه اختي، la vérité الواحد ما يكذبش. المغاربة ضربه في هذاك المحمر وهذوك العفايس الطواجن تاعهم ضربه. بنتك متربيه بزاف، ربي يحفظها يسلمك اختي، ربي يبعد عليكم العين. امين اختي، الله يبعد علينا ولاد الحرام، ما العين علينا حق. ان شاء الله ربي يبعد علينا ولاد الحرام ويبعدهم عليكم ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يبعدهم عليكم وعلينا. راني حاسه الكوزينة ميدمه ميدمه ميدمه، ما فهمتش. راني حابة ندير لها nettoyage général. الله يبارك، الله يسلمك اختي، تهلا. جاب لي ربي شفتو راني كتبتي عرب لندن. شفتو اختي عيطت لكم ما رفتينيش. شفت ال message تاع الانستغرام، لان انا وحده كي نشوف message تاعها نعيط لها، نحب نسمع صوتها. ما رفتينيش. كلينا وشبعنا. لا لا واحد اخر. OK تعالي كان رتبتي لي اختي وكصفيتي نيتك، انا كبار وكل وحده راهي في الغربة راهي بولادها وراكي دارك، الواحد يدير الخير يكملو. انا مني والله ما تشوفي غير الخير اختي، انا وقسما بالله غير النملة ما ناديهاش، واقسم بالله على بالهم مليح بلي انا ما ناديش، بلي كاين بصح كاين شي نسا يخوفوا، نكذب عليك كاين نسا ياديو نستعرف، كاين عندهم سحر شيطاني اديو، اقسم بالله ما عندهم رحمه. كاين نسا نفسي ثم نفسي، حقد. واش خسيتو اليوم كامي؟ والله غير سوالي عليك العمر، سوالي عليك حنوتاني. دا بالك هذا ال live السابع، الصفحة تاعي راهي مزعزعه اختي، غادي ندور في الروج. مرت سمير البارح live طلعناه ب 7000، ال live تاع البارح زادو ختموه عليا. فاتو القلب الحنين، الله يبعدهم علينا هاد النساء، قسما بالله غير دايرين مصايب يا اختي. سيماهن على وجوهن، كاين المراة تشوفيها يبان الحقد خارج من وجهها. شتي هاد مرت سمير البارح live درنا بصح live شباب، انا وراسكم قروا لي بالخير، قولي لي فازوا والله غير نضحكوا معاك في les lives. شفتوا ال live اللي درتو لكم البارح واعر مع مرت سمير، بصح بصرتني من قبل قاعدة تكتب لي غير عاودي la couleur، قلت لها تصريني وراس بابا ما نريبوندي لك، حلاتك البارح طلعت لك الاعلام. من قص درت live الصباح من الصباح نموت عليك نحبك بصح بدلي la couleur، نموت عليك ونحب. البارح قلتي لي تاكلي الرهج وتاكلي، ودوكا كي تقولي لي فازو نحبك بدلي la couleur. مرت سمير وجه القبقاب. رجليت انا بنتي قالت لي انت لولو دارت كلش وما قالت والو. واش بيكم المراة عاتق؟ هاد الدار تقدر تكون ديالها. دوك انا راه رحت دبي نخليها لها عامين، كل يوم نقول لها ديري لي فيديو الكوزينة كيفاش راهي كيما ندير لها في الجزائر. كي الجزائر دارت nettoyage بصح نص الدوزان رماتهم. تخدم بنتي خلاص راكي تحبس. انتي débarrassée هذيك parce que ما نحملهاش بزاف. بعين كنت غرفتوها بعين parce que على بالي حاجة تكملي جالية. انا عارفه والله ما نلاقي راحتك كملتها الصح. حق الله غير كمل هذيك هي وراس بابا غير كمل. لا انتي كملت même هما كملت معاهم. كملت اختي نروح نبروسي فمي. مانيش بأمنة كملنا خلاص. اوف والله هذا ال live تاع 30 دقيقة. شوفوا البنات ربي يحفظكم ان شاء الله، الله ربي يعطيكم طريق الستر ان شاء الله. اللي جازت على هذا ال live تاعي ربي يحفظكم، ديروا لي un petit partage لهذا ال live باش يزيدوا كثروا les commentaires، قعدوا ديروا في les émots، ديروا واش تحبوا فيه كي تكوبا ال live، كثروا فيه التعليقات اللي تجوزوا عليه. باني درتو لكم خفيف دوك يجوز عليكم كاع 30 دقيقة. Alors تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. Fatiguée من الاخر، تهلاو في روحكم، bisous. ربي غدوه ان شاء الله يجيب الخير ان شاء الله، تكون فيها خير غدوه ان شاء الله. اتهلاو.